فاجعة القنيطرة سيدي علال التازي، اللي نقولوا واحد الفاجعة كبيرة. كاين اللي واحد الدري عنده تقريبا شي 33 سنة اللي خلى باه مات، واقيلا مات الله يرحمه، خلى باه خاطب ليه ومزقي ليه كل شيء. المهم العرس صافي، ما بقى غير يدير العرس في سيدي علال التازي إقليم القنيطرة. هذه فاجعة كبيرة اللي غادي تسمعوا من عندي، وغادي نقول لكم بزاف ديال الأمور الناس اللي ما فرونسهمش والناس اللي ما سامعينش شنو واقع في مدينة القنيطرة في سيدي علال التازي، اللي غادي نقول لكم. وغادي نقول لكم على هاد الوزين ولا هاد الشركة اللي كتصنع هاد المادة ديال الكحول، اللي غادي نقول لكم شنو كاين والحقيقة في الدقيقة. نتوما كتعرفوني مزيان، أنا مول السلوكي. تحياتي لكم كاملين، وتبعوا معايا السلسلة من الأول حتى الآخر. خوتي العزاز، اليوم شلنا الفاجعة اللي وقعت في سيدي علال التازي. قال لك السيدي هذه واحد الوزين وواحد الشركة اللي كتبيع، ولا واش كتبيع ولا كتصاوب الكحول اللي فيها واحد المادة. قال لك الكحول هو الشراب، قال لك فيها واحد المادة اللي كما كتقولوا كاينين الناس، المهم الناس الدراري توفاو، بصراحة توفاو الدراري راهم توفاو، كاين اللي خطر، كاين اللي فهمتي باقي في الله. صراحة كنتمناو اللي باقي حي نتمناو ليه الشفاء، اللي مات الله يرحمه. حنا هنا فين غادي نطرحوا الموضوع وغادي نهضروا على هذا الموضوع. علاش كنقول لكم الاخوان دخلنا عليكم بالله جميع الشباب المغربي باش تمشي تريني. ها هي دابا نيا شكون عنده المشكل وشكون واقع عليه المشكل؟ هما الوالدين. الوالدين شناهم اليوم مكرفسين، واحد الكرفيصه ما كايناش ديال هاد الناس اللي وقع لهم هاد المشكل ديال هاد المادة. قال لك كيخلطوها مع المناضه، كيخلطوها مع المناضه. واش هي ماحيه ولا؟ حيت انا اللي كنعرف دابا هي انا هي الماحيه، هي اللي كتخلط مع المناضه. كنقولوا لها حنا الماحيه كتخلط مع المناضه. اما الشراب كما كنقولوا الشراب اللي عادي اللي كيتصدر كما قالوا على برا، وهذه هاد الشركة كتصدر الشراب على برا وهذه، ولكن هاد الشراب اللي كيتخلط مع المناضه، حيت ما يمكنش الشراب ما كيتخلطش مع المناضه، هي الماحيه هي اللي كتخلط مع المناضه، الماحيه هي اللي كتخلط مع المناضه. خوتي العزاز دابا شوف دابا الاخوان اللي مات مات واللي باقي حي باقي حي، نتمناو الشفاء للناس اللي باقي حيين، واللي مات الله يرحمه. علاش الشباب؟ انا كنبلغ واحد الرسالة للشباب المغربي. علاش الانسان باش انت تولي باغي تمشي تشرب؟ ها انت نديرو سيدي، انت شربتي اليوم وغدا باش مثلا تمشي تريني، وتمشي تريني على راسك وتحتفظ على الصحة ديالك اللي غادي تنفعك، وتمشي دابا ها انت طحتي في هذا المشكل، وها انت شربتي هذا الشراب وشربتي هذه المادة. قال لك مع 150 درهم مع الليترو، على ما قالوا على الناس اللي داروا مداخلات عند الصحافة، قالوا واقيلا 150 درهم لليترو. انت شيط عليك هاد 150 درهم لليترو، هاد 150 درهم شيط عليك. فين لقينا حنا هاد 150 درهم؟ نديروها في جيوبنا. سير ديرها في جيبك، سير شرب بها قهوة، سير شريها شي حاجة، عطا الله، سير شريها شي حاجة كولها. غادي للكحول. دخلنا عليكم بالله اخوتي المغاربة، الناس اللي كي يتعاطاو لهاد الكحول. الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين، باش نهضر معكم بواحد الحقيقة نيشان نيشان من الاخر، ما عنديش الكرام ديال المشكل. السيرو انسان، شوف كتشرب سير بعد، شوف كيفاش دير وبعد من هذا الشراب هذا. رسالة للناس اللي كيجربوا، شوف كيفاش دير وبعد من هذا الشراب. غادي تنقد راسك، غادي تنقد راسك. لا كتضحك على راسك، شي انت اللي كتشرب وكتكمي كتضحك على راسك، اقسم بالله الا كتضحك على راسك، اقسم بالله الا كتضحك على راسك. شي انت اللي كتكمي وانت اللي كتشرب، والله انت كتضحك على راسك، اقسم بالله العلي العظيم. ونسطر لك من هنا ونعطيك الحقيقة في الدقيقة، ما عنديش الجرام ديال المشكل. سمعتوني مزيان؟ بحال هاد الفاجعة اللي وقعت اليوم بسيدي علال التازي والقنايطيره. يلا دابا هادي واش تبغيها مثلا انت؟ فاجعة ديال بصح، ديال العيالات مجموعين والناس مجموعين والحالة والمشكل، العيالات كيبكيو. واحد المراة سمعتها قالت لي لا، قالت لي من ولدي مات وخلانا جامعين داك الدهاز مع سميتو ديال العرس، جامعين اللي بغا يديروا لي العرس وبغا يديروا لي اللعيبات كلشي، خلى كلشي ومات. واش هذا اللي باغي يتزوج وباغي يدير العرس وباغي يتزوج، وكاين اللي كيقول لي راه مراتو كتبكي. واحد الدري هذا اللي عنده 32 عام واقل اللي مات، اللي شرب تا هو هاد المادة هادي، مرتو قال لي واحد الصحفي سمعتو قال لي راه مرتو هي كتبكي، يلا بغى يدير العرس، جامع لي باه كلشي اللعيبات، يلا بغى يدير العرس. ايوا دخل عليك دابا بحال ما هذا اللي كيشرب وباغي يتزوج، كيفاش دير هاد الزواج؟ ما فهمتش انا والله، ما فهمت شي حاجة. واش حنا كنتزوجوا باش كندخلوا لواحد الطريق وكنتزوجوا بالحلال، ولا كنتزوجوا وكنبقاو نشربوا الشراب ولا نكميو؟ حنا لا يعفو على الجميع، ولكن شوف لا يعفو على اللي تلفوا. لما نبقاو نهضروا بزاف خوتي العزاز، نتمنوا لكم ان شاء الله الخير ولا يعفو على كل واحد. الدراري جمعوا راسكم واحد شوية، جمعوا راسكم الدراري واحد شوية، وبعدوا من الشراب وبعدوا من الكمية. انا كنعطيك نصيحة، وما انا ما عنديش الغرام ديال المشكل، بقات كمية تا ولا شغل بهذاك. انا غادي نعطيك نيت نصيحة، بعد من الشراب وبعد من الكمية الا بغيتي تحتفظ على الصحة ديالك وتبقى en forme ومزيان وبخير وعلى خير حتى تموت. وشوية l'entraînement اللي عنده الوقت، شوية l'entraînement. انا كنعطيك نصيحة لله في سبيل الله، لله في سبيل الله، بلا ما تبقى تضحك على راسك وتمشي لك فلوسك في الشراب وتمشي لك فلوسك في الكمايه. هادشي لا يمكن وما يتقبلوش اي واحد، ما يتقبلوش. انت الا فكرتي مع راسك ما تقبلش هادشي اللي كدير فيه دابا. المهم تحياتي لجميع المغاربة داخل البلاد وخارج البلاد. وكان معكم مول السلوقي. هذا فيديو عادي فيه غير شي نقيطات زوينين، ماشي شي فيديو اللي نقولوا ناضي ديال بصح، ولكن كنتمنىكم تقبلوا علينا. وتبارك الله عليكم وعشيركم مبروك والله يعاونكم.